عيد الأضحى غادي يكون هذا العام وما غاديش يتلغى بحال العام اللي داز. الحكومة تؤكد إقامة شعيرة نحر الأضحية هذا العام. أكد مصطفى بايتاس ناطق رسمي باسم الحكومة اليوم الخميس أن الشعيرة ديال نحر الأضحية غادي تقام هذا العام بشكل طبيعي بعد ما تلغات السنة الماضية بتعليمات من الملك محمد السادس لأسباب تتعلق أساسا بتوالي سنوات الجفاف ونقص في القطيع الوطني. ووضح بايتاس أن الحكومة نجحت في إعادة بناء القطيع الوطني بفضل يعني البرنامج المالي دعم الكساب اللي طلقته يعني الحكومة بتعليمات ملكية لمساعدة الفلاحة والكسابة. وأضاف أن التساقطات المطرية الأخيرة ساهمت في تحسين وضعية المراعي وإنجاح الشطر الأول من الدعم ديال الكساب، مشيرا إلى أن التفاصيل الشطر الثاني ديال دعم الكساب غادي يتم الإعلان عليها في الأسابيع القليلة المقبلة. عواشركم مبروكة وعيد مبارك سعيد.